دونك السلام عليكم مره اخرى. في هذا الفيديو جديد ديال الفيزيك دي ماتيريال. دونك هذا الشابيتر نورمالمون غادي يكون دو، مي هنا مكتوبه ثلاثه، حيت دو فيه في اغلبيه ديال الكريستال. دونك ما عرفتش واش كلشي كيقرا الكريستال. المهم اللي كنعرف ان اغلبيه قاري الكريستالوغرافي، دونك ما سي با لا بين باش نعاود ندير شابيتر كامل على الكريستالوغرافي حيت ياخذ شويه د الوقت. دونك هذا هو الشابيتر نقولو الثاني ديال ديتيرميناسيون دي ستركتور باغ ديفراكسيون دي ريون اكس. هذا واخا فيه شويه ديال الديفراكسيون، مي لوبجيكتيف ديال الشابيتر هي نشوفوا لا لوا د براغ اللي كتستعمل في الماتيريو ونفهموا شي حوايج اللي غادي نلقاوهم في الماتيريو بحال لي فيكتور دوند، فوقاش كتكون عندي ان كليشي دي ديفراكسيون، شنو هما لا كونديسيون. دونك هاد الكور كما قلت لكم ديال البروفيسور بالعياشي ديال اف اس ار غرابه. دونك كور تري بيان ستركتوري، دونك عليها خدمت فيه. دونك نشوفوا في هذا الفيديو غادي نشوفوا الديفراكسيون على l'échelle macroscopique، يوتيد لا ديفراكسيون كريستالين، نشوفوا لا لوا د براغ، فالوي ايكيفالونس ما بين لا ديسكريبسيون ديال براغ وديال لوي لاوي. دونك نشوفوا لا كونستركسيون ديال لا سفير ديفاد، لومبليتود، شنو العلاقه بين لومبليتود ديفوزي اي لو فاكتور دو ستركتور. وغادي نشوفوا كي نديروا نعرفوا ان ستركتور كريستالين بلا ديفراكسيون دي ريون اكس. Donc, comme vous savez, la diffraction est une propriété des ondes qui se manifeste par un changement de direction. Donc, tout simplement, عندي واحد الماتيريو، مثلا هذا هو الماتيريو ديالي، غادي نصيفط له ان ريونمون، مثلا هذا هو ريون اكس. كنعرفوا بان هذا الماتيريو راه مكون من دي زاتوم او من دي بلون اتوميك. دونك بحال لوريون عادي. دونك بحال تصيفط ريون ليمينو في واحد السيرفاس. دونك شنو كيوقع هاد لي زاتوم ديال هاد لي ريون اكس. كنعرفوا بان لي زيون اكس راهما دي زونت. دونك كيتقلبوا هنايا، هذا غادي يريفليشي شويه، هذا غادي يريفليشي شويه. و بويسك هادو دي زونت، دونك عندي جوج ديال الاحتمالات. يا اما غادي تكون انترفيرونس اللي هي كونستركتيف، يعني عندي اوند بحال هكا تزاد عليها اوند نيت بحالها، دونك لا سوم ديال هادي غتعطيني شي اوند كبيره. اوكي. ولا كانت عندي مثلا شي حاجه بحال هكا والاخرى العكس ديالها، طاحت مع شي اوند العكس ديالها، حنا نشوفوا هاد لا كونديسيون. هادي درتي لا سوم ديال هاد لي جون غتعطيك زيرو، غتعطيك زيرو، يعني ما كاينش لوند. يعني غادي تلقى في الشاشه، غادي تلقى مثلا في ليكرون، هي هادي ليكرون، غتلقى دي تاش دو ديفراكسيون كيتسمى، او لي زانترفيرونس. دونك غتلقى يا اما دي سفير مثلا وحده بيضاء. المهم بويسك هذا ان كريستال 3 دي، دونك غادي نلقاو دي بوان اللي هما ليمينو. وإلا خدمت غير بالسيرفاس غادي نلقى دي باطو، كنلقى شي حاجه دايره بحال هكا، يعني بحال لي فرونس دانترفيرونس اللي كنا قرينا. دونك هاد لي بوان ليمينو هو اللي قلت لكم كنسميوهم لو ريزو ريسيبروك. هادي العلاقه بين لو ريزو ريسيبروك ديفينيسيون ماتيماتيك، وفي لا فيزيك هو لا فيغور دي ديفراكسيون. ما كاينش فرق ما بين الريزو ريسيبروك ولا تاش دو ديفراكسيون. دونك بيان سور هذاك ديفراكسيون راه كديبوندي بلا لونغور دوند لامدا ان شاء الله. اوكي، كديبوندي بلا لونغور دوند لامدا. و pour toutes les ondes, la diffraction est nettement observée lorsque la dimension A, يعني la dimension ما بين مثلا لا ماير، خصها تكون عندها لا ميم اوردر دو لونغور ديال لامدا، يعني تقريبا كتساوي لامدا ولا صغير من لامدا. حيت الا كانت عندي لامدا كبيره بزاف، مثلا بحال لوكا ديال لي غيو ليمينو، ما كتكونش الديفراكسيون، كتكون مثلا الريفليكسيون. نزيدو. دونك في le cas des ondes électromagnétiques, le critère est moins restrictif, donc les phénomènes sont encore observables avec des ouvertures ou des obstacles de dimension jusqu'à 100 fois plus grandes que la longueur d'onde. Donc l'importance du phénomène de diffraction d'une onde progressive sinusoïdale est mesurée par l'écart angulaire θ. L'angle entre la direction de propagation et l'onde ou l'absence de diffraction. Donc je vois l'importance de l'angle θ اللي هي l'angle ما بين la direction de la propagation de l'onde ou bien la direction le milieu, définie par le milieu de la première extinction. Donc, il y a une relation déjà قريتوها في l'optique physique. Donc, فاش كدير واحد فونت كنصيفط واحد لو ريون، دونك هاد لو ريون كيتفتح
كي تكون هي دي فرونج دانترفيرونس. دونك كاينه واحد العلاقه ما بين هاد التيتا هادي وما بين المسافه دي وما بين الفتحه ا. دونك هي هادي. دونك تيتا ايت ايكال ا لامدا سور ا. يمكن لكم تبداو غير بالطونجونط وحسابات على ديجا درتوهم. ابليكاسيون دو لا ديفراكسيون على لوميير فيزيبل. دونك هادشي كامل راه شفتو في لوبتيك فيزيك. دونك كتلقاو غولاسيون ما بين لا لونغور دوند، ماشي لا لونغور دوند، ما بين لا لونغور ديال هادي فين هي هادي، هاد لا لونغور هادي ديال ما بين جوج دو مثلا دو هاد لوفيرتور هادي. دونك كتحسب الطونجون ديال تيتا تعطيك هي لاند ال سور دو مقسوم على دي. دونك كتلقى علاقه ما بين هاد دي هادي وما بين ال وما بين تيتا. دونك هادشي كيما قلت لكم ديجا شتو. ما عرفتش هادشي علاش كيزيد غير بوحديتو. نشوف هادشي علاش كيزيد غير بوحديتو. كونتينيوز. اوكي دونك دابا مزيان. ماشي مزيان، ماشي مشكل. دونك هادي هي ا. دونك ا كتلقاها هي جوج لاندا دي على ال. هادي هي ليماج دو ديفراكسيون كيما قلت لكم. كتلقاو في طاش ليمينور قدامها سومبر، طاش ليمينور قدامها سومبر. العلاقه ما بين لانتونسيتي هي هادي. دونك اي كتساوي اي زيرو في سينوس كاري ديال الفا اكس سور اكس كاري. الفا بيان سور عنده une expression مكتوبه هنا. دونك لا variation de l'intensité lumineuse sur l'écran peut être modélisée mathématiquement. دونك كيما قلت لكم هادشي كامل في الكور د لوبتيك اس ام بي اس 3. دونك لانتونسيتي لومينوز هي هادي. دونك كتكون ديما شي حاجه بحال هكا. شنو معنات هادي؟ هادي هي اللي يعني هاد البلاصه اللي هنا كتكون عندي لاطاش اللي هي لومينوز بزاف. محد انا كنبعد هذيك البوا ليمينو مثلا هادي محد انا كنبعد هادي هنايا كيصغر لانتونسيتي كتصغر. دونك الا بغينا نموديليزيو هادشي ماتيماتيكمون كنديروها بالسينوس كاري. اوكي دونك شنو هي دابا لا ديفراكسيون على l'échelle microscopique. Donc à l'échelle atomique, la diffraction des rayons X permet une exploration fine de la matière. Donc هذا هو l'objet de la diffraction X هي explorer la matière. يعني نشوف la structure cristalline. يعني كي داير l'arrangement واش structure cubique واش شي hexagonal. دونك هاد الميثود هذه كتسمى الميثود دو كاركتيريزاسيون بار ديفراكسيون اكس. هي الميثود الوحيده اللي كتبين، ماشي الميثود الوحيده، كاين بزاف ديال لي ميثود باش كنعرف ستراكشور ديال واحد الماتيريو. بين بين هاد لي ميثود او كيتسموا لي ميثود دو كاركتيريزاسيون ديال لي ماتيريو كاين هاد لا ديفراكسيون اكس. Donc l'ordre de grandeur des distances interatomiques de quelques dixièmes de nanomètre est proche de la longueur d'onde des rayons X. Donc هذه هي la condition تكون la distance ou le paramètre de mètre يكون de la même longueur, la même dimension بحال ديال لامدا. يعني بجوج يكون فيهم الارمسترونغ. L'arrangement des atomes dans un réseau cristallin se déduit des différentes figures de diffraction. Donc à partir de la figure de diffraction يمكن لي نرجع كي كنديرو نرجعو. قلت لكم بان الفيغور دو ديفراكسيون هي لو ريزو ريسيبروك. باش ندوزو من لي ريزو ريسيبروك للريزو ديريكت كندير ترانسفورمات فوري او الانفيرس فوري. Donc en biologie, les structures des molécules complexes comme les protéines ou bien l'ADN sont étudiées par la diffraction des rayons X. Donc il y a بزاف ديال الميثود de diffraction. كاين la microscopie électronique ou bien كاين كيتسمى TEM او ال STM microscopie scanning tunnel. donc microscope à effet tunnel. دونك هادوك بجوج كيعطيوني واحد صراحه كيعطيو واحد الكاركتيريزاسيون. يمكن لك تشوف لي زاتوم بالميكروسكوبي افي تونيل. دونك راه كاين العجب في التكنولوجيا. اوكي دونك هذا هو الاخر اكسبيريمونطال. كنصيفط لي ريون اكس على واحد الكريستال فيه دي زاتوم. دونك هادوك لي زاتوم كي ديفراكتيو. دونك تكون عندي ديفراكسيون كيعطيني هاد لي طاش لومينو. هاد لي طاش كيتسموا لي طاش دولاوي. و ابارتير من هاد لي طاش يمكن لي نرجع نعرف شنو الكريستال لارونجمون ديال لي زاتوم في الكريستال. دونك مثلا هذا هو هكا كنشوفوا الفيغور ديفراكسيون. étude de la diffraction cristalline. Donc conditions de diffraction par les. donc d'abord c'est نعرف la condition de diffraction. donc la distance interatomique كنعرفوهم بانهم عندهم l'ordre ديالهم هو الارمسترونغ يعني 10 أس ناقص 10 متر. pour sonder la structure microscopique d'un solide à l'aide d'une onde électromagnétique il faut que sa longueur d'onde خصها تكون حتى هي كتساوي 10 أس ناقص 10. عندها الميم غروندور.
والانرجي ديالها كنعرفوا بان او est égal à h بار اوميغا اللي هي اش سي سور لامدا، دونك كتجيني هي 12 3 كيلو الكترو فولت. دونك هذه الانرجي يعني خص يكون واحد ليميور اللي هو تري انرجيتيك. كيلو الكترو فولت راه شي حاجه انرجيتيك، يعني خص تخدم بلي رايون اكس. لي رايون اكس هما اللي عندهم الانرجي ديالهم دو لورد ديال 12 12,3 كيلو الكترو فولت. Donc la diffraction des rayons X par un réseau rigide et périodique d'atomes ou d'ions révèle leur position à l'intérieur de la structure. Donc il y a diffraction X qui s'atteint l'arrangement des les atomes. Deux méthodes qui permettent d'étudier la diffraction des rayons X par une structure périodique et sont dues à Bragg évaluées. Donc, on voit les méthodes de Bragg. L'approche de Bragg est d'usage courant chez les cristallographes spécialistes des rayons X, mais celle d'évoluer qui exploite le réseau réciproque est plus proche de la théorie moderne de la physique de l'état solide. Donc, on montrera que les deux façons sont parfaitement équivalentes. Donc, il y a deux méthodes pour la tâche de diffraction. La première méthode هي ديال براغ وفالوي. حنا نشوف الفرق بيناتهم هو بان براغ كيعتبر بان لا ديفراكسيون اي سو في بار دي بلون، يعني لي بلون كيعتبر بان لي بلون اتوميك بحال دي ميغوار اللي ماشي هما بارفيتمون ريفليشيسون مي سيمي ريفليشيسون. مي كيلقى لا ميم ريزولتا ديال فالوي، حيت فالوي كيعتبر بان لا ديفراكسيون كتتم بار دي زاتوم، ولا رياليتي هي كتتم بار دي زاتوم، حيت لي زاتوم هما اللي كيديفراكتو. ما كاينش شي حاجه سميتها بلون، حيت البلون راه فيه الفراغ وكاين لي زاتوم، يعني الفراغ ما يمكنلوش يديفراكتي لك. اوكي، مي كتبقى عندهم تقريبا كنلقاو نفس لي ريزولتا، مكاينش مشكل. كيرجع باللور هذا. Donc le faisceau incident, donc d'autres rayonnements que le rayon X peuvent être utilisés pour étudier la structure cristalline, comme les neutrons et les électrons. Donc les électrons ou les neutrons, يمكن لي ندير ديفراكسيون دي نوترون بين دي الكترون، صحيت علاش؟ حيت لا لونغور دوند ديالهم تا هما دو لورد ديال لانسترون، خصنا غير نكونطرولي الانرجي ديالهم. Permet de déterminer la longueur d'onde. Si l'on appelle Mn la masse d'un neutron et Me la masse de l'électron, on peut écrire donc عندي علاقة كما كتعرفوا ما بين E و lambda. Donc lambda هي زيرو، دونك حسبت لو رابور ديال الالكترون هاد Me و Mn عوضتهم بالقيمة ديالهم، دونك كنلقى بان لامدا كتساوي 0, كدا على غاسين ديال E، وبالنسبة ديال الالكترون كتساوي 12 على غاسين 2. Dans ce qui suit, on se limitera à la diffraction des rayons X. Des exemples simples sur la diffraction des neutrons et des électrons sont donnés dans la série des travaux d'Irish. Donc, observation de la diffraction des rayons X par un réseau. Donc, هنا عندي واحد الكريستال هو هذا الازرق، غادي نيكليريه par un faisceau incident de rayon X هو هذا اللي جاي لهنا. دونك لا لونغل اللي هي ان بارامتر اللي هو مهم في لا كريستالوغرافي هو هاد لونغل تيتا، يعني ما بين الفيسو انسيدون وما بين البلون ديال الكريستال. دونك كما قلت لكم علاش هاد تيتا مهمه، حيت كتكون عندي لا ديفراكسيون غير بوغ دي تيتا بيان بارتيكولي، ماشي اي تيتا كتكون عندي لا ديفراكسيون. كنبقى ندور الماشين، دابا نوريكم الماشين ديال الديفراكسيون اكس ديجا خدمت فيها. كتبقى تدور هاد الفيسو هذا كتبقى تدورو واحد القطعه كيعطيك بيك، عاوتاني كتبقى تدور عاد كيعطيك بيك، يعني كاينين واحد لي لامدا اللي هما بيان ديفيني اللي كيعطيوني ان بيك دو ديفراكسيون. انا ما هضرش على اوكي. دونك ندوزو لا ميثود لاوي. دونك ان مونوكريستال اي مانتوني ايموبيل دون ان فيسو بوليكروماتيك دو ريون اكس، يعني ريون اكس فيه بزاف ديال لي كولور بوليكروماتيك. دونك لو كريستال ديفراكت seulement les ondes pour laquelle la loi de Bragg est vérifiée. اوكي، دونك هنا غادي نصيفط واحد لورين اكس، حيت كاين لورين اكس هي راه فيه لي بلو انرجيتيك ولي موان انرجيتيك، راه ماشي كاملين نفس لا لونغور دون. الدومين ديال لورين اكس راه محصور. كاين لي ريون اكس اللي هما دو كيتسموا دو، كاينين شنو هو العكس ديال دو؟ سافت هي دو ودور، دو ودور. اوكي، دونك هاد لا ميثود دو كريستال تورنون، يعني فعاوت ما ندور الفيسو غادي ندور لو كريستال. Donc on fait tourner un monocristal autour d'un axe situé sur le trajet d'un faisceau monochromatique de rayon X ou de neutrons. Méthode des poutres. وكاينه la méthode des poutres، يعني فعاوت ما نخدم بكريستال غادي نخدم بune poutre. Donc le rayonnement utilisé est un faisceau monochromatique de rayon X. L'échantillon est constitué de grains fins déposés sur une lame de verre. Donc on dépose
كنديبوزي واحد البودغ يعني غبره، الكريستال كنردو غبره كنطحن مزيان، وعاد كنحطو في لا لام دو فيغ. دونك لا ميثود دي بودغ كومبرون دو فاريونت، لا شومبر دو ديباشير et la diffraction à poudre. دونك هذا هو الريزولتا فاش كنخدم بلا ماشين دو ديفراكسيون اكس، كنلقى هاد لو تيب دو دياغرام. هاد الدياغرام شنو كتلاحظوا؟ عندك تيتا اون فونكسيون دو لانتونسيتي او لا ديال الكاونت، يعني لي لو نومبر دو بوال اللي لقيتي، او لانتونسيتي، نقول لانتونسيتي اون فونكسيون. دونك شنو كتلاحظوا؟ كاينين شي بوين شي تيتا عندهم كنلقى ان بيك، وشي تيتا ما فيهمش بيك. حنا نعرفوا هذوك تيتا اللي فيهم بيك هما اللي كيفيريفيو لا غولاسيون دو براغ بيان سور. دونك فورميلاسيون دو براغ دو لا ديفراكسيون دي اكس. دونك براغ شنو غادي يقول لي؟ براغ كيما قلت لكم il explique la diffraction des x en considérant un cristal est composé de plans réticulaires parallèles semi-réfléchissants. دونك باش نزيد نبين لكم هذه القضيه هذه، براغ شنو غادي يعتبر؟ يعتبر بان الكريستال ما فيهش دي زاتوم، فيه دي بلون، وغادي يلقى يطيح نفس النتيجه ديال الاخر. اوكي، دونك فاش نصيفط انا مثلا، فاش نصيفط انا واحد لو غيون اكس، هاد لو غيون اكس بارتي غادي تريفليشا وبارتي غادي يدوز، وهنا بارتي تريفليشا وبارتي غادي يدوز، هنا عاوتاني بارتي. دونك هذه هي لا فورميلاسيون د لا وي، يعني هذا هو، هذه هي لوند ديالي. هنا غادي يعني كنعتبر دي بلون فعاود دي زاتوم، كنعتبر ما كنعتبرش دي زاتوم، كنعتبر غير دي بلون سيمي ريفليشيسون. مي كما قلت لكم غادي نلقى نفس الريزولتا ديال لاوي، وهذا غادي تكمل على الطريقه، وهنا عاوتاني غادي تقلب. وما تنساوش الا كانت كما قلت لكم لا كونديسيون هي خص تكون فين هو الاخر، ناخذ شي، ناخذ غير واحد هنايا، ناخذ شي بوين هنايا. دونك هادي هكا. دونك الا كان مثلا هذا مع هذا سون اون فاز، دونك هذيك الساعه كتكون عندي بيك. الا كانوا ماشي اون فاز، يعني العكس، معاكسين في الطور، هذيك الساعه كتكون عندي اون تاش اللي هي نواغ، دونك ما كتكونش عندي ان بيك. دونك هادي هي ديفراكسيون د لا وي. دونك كديروا داكشي اللي درتو في لوبتيك فيزيك، تخرجوا هذاك شنو كيتسمى دلتا، شو نسيت سميتو، شومان، هو اللي بانت لي سميتو هنا، نسى داكشي ديال لوبتيك. دونك كما قلت لكم كيعتبر بان الكريستال كامل فيه غير دي بلون اللي هما ريتيكولير، اللي هما سيمي ريفليشيسون كاركتيريزي باغ لور انديس دو ميلير اللي هما دي اش كا ال. دونك باش نلقى ان بيك de rayonnement, les rayons X doivent être réfléchis comme par un miroir par les ions ou des atomes de chaque plan, où les rayons réfléchis par des plans successifs devraient interférer de manière constructive. يعني باش نلقى بيك خص تكون عندي une interférence اللي هي constructive، ماشي العكس destructive. دونك هذه هي نورمالمون خصنيش ندير هنا دي بوين، اصلا هو ما اعتبرهمش، حيت الا شفتوا الريونمون هنايا هادو دي زاتوم، واخا هادو دي زاتوم، ولكن لو ريونمون ما كيضربش في لي زاتوم، راه كيضرب في البلون، في هذا البلون هذا اللي مكون من لي زاتوم، ها هو داخل في البلون. يعني كنقول بان لا ريفليكسيون كتتم في البلون. من بعد غادي يجي لاوي هو اللي غادي يقول لي ماشي البلون مي لي زاتوم، مي كتبقى نفس الشيما، نفس هاد الشيما غادي تتعاود، غير في عوض ما هاد لي غيون غادي يضربوا في البلون اتوميك كامل، يضربوا غير في هاد لي زاتوم هاد. دونك لا ريفليكسيون دو براغ ا بارتير دين فامي، دونك هذه هي هذيك دلتا لا ديفيرونس دو شومان اوبتيك. دونك هي ما بين هاد جوج، دونك هي دو دي سينوس تيتا خصها تكون كتساوي ال لامدا بيان سور باش تكون عندي اون انترفيرونس اللي هي كونستركتيف. La différence de marche entre deux rayons est égale à 2 d sinus θ, où θ est l'angle d'incidence mesuré de manière conventionnelle à partir du plan de réflexion. Donc d'abord on a θ. Donc il متكون باش تكون عندي une interférence constructive. ديجا شفتوها غير باش نفكركم. شنو خص يكون عندي؟ خص يكون عندي مثلا هذا هو البلان ديالي، نفترض ان نضرب هنا، يعني هذيك لوند غتكمل هنا، هذيك لوند اللي خصها باش تكون هاد لوند بحال هاد لوند هادي، اولا ناخدو وحده الفوق كما خداو هما وحده الفوق معاها بجوج من نفس الفوقانيه والتحتانيه. اوكي، دونك نرجعو، دونك ناخدو هادي باش تفهموا هاد القضيه. ها البلون الثانيه،
دونك هذه ها هي. دونك كنعرفوا بان لا ديفيرونس دو شومان اوبتيك كديروا تخرجوها، كديروا اسقاط ديال هذا حتى لهنا، اسقاط ديال هذا على هذا، يعني في هذه الجهه، في هذه الجهه هذا كيساوي هذا وهذا كيساوي هذا، وهذا هو لو غوطار، هذا هو لو غوطار كيتسمى لا ديفيرونس دو شومان اوبتيك اللي هو كتكون دي سينوس تيتا. دونك كديفينيو تيتا. شنو ديفينيو تيتا؟ هي هذه تيتا، هي هذه. شنو من ديفينيسيون خداو تيتا هي هذيك ما بين البلان وما بين الغيون، ما بين البلان وما بين الغيون. دونك هي هذه وهي هذه. دونك غادي ديروا هذا الاسقاط هذا تعطيكم تيتا هي هذه. دونك الا بغيتي هذه المسافه هذه نسميها ديفيرونس دو شون اوبتيك، وهذا هو دي. هذه هي دي، هذه هي المسافه بين دو بلون ريتيكولير دي اش كا ال. دونك شنو كتلاحظوا؟ تلقاوها بان دلتا هي هاد المسافه اللي هي دي سينوس ثيتا زائد دي سينوس ثيتا. دونك هي 2 دي سينوس. كنعرفوا في لوبتيك بان باش يكون عندي اون انترفيرونس اللي هي كونستركتيف، يعني يكون هادو نفس، يخرجوا بنفس بحال هاد الفوقانيه، خصهم يخرجوا بنفس لوند، يعني لوند اللي كملات لي هنا هي اللي تكون من تحتها. يعني خص يكون هاد لو نومبر دوند اللي عندي هنايا، هاد لي زوند اللي عندي هنا خص يكون ملتيبل دو ان، يعني جوج لاندا ولا ثلاثه لاندا. ما خصش يكون عندي لاندا على جوج. الا كانت عندي لاندا على جوج ينقص لي لانتونسيتي، ما غاديش تكون كونستركتيف. دونك وهذه شنو هي؟ هذه هي لا لوا دو براك. اوكي. دونك هذه هي غير تذكير لوا دو براك. لونتي ان هو l'ordre de réflexion. donc هو هذاك لونتي ان. Pour un faisceau donné, on peut non seulement observer des réflexions d'autres plus élevées à partir d'un ensemble donné de plans, mais il faut savoir qu'il existe de nombreuses façons de décomposer le cristal en plans. Chacune d'elles produit de nouvelles réflexions. يعني حتى لا ديريكسيون ديال الكريستال مثلا خديت بهاد لي بلون هادو راه ماشي نفس لا ريفليكسيون اللي يعطيني بحال هاد البلون هادو اللي خدمت على هاد البلون هذا. Donc, quelques plans ombrés d'un réseau de bravis cubiques simples A et B montrent deux manières différentes de représenter. يعني واخا عندي بجوجهم cubiques simples, mais les plans راهم différents. Montrent deux manières différentes de représenter les réseaux en tant que famille de plans réticulaires. مي يمكن لي نرجع الى خدمت بهذا البلان ولا بهذا البلان، يمكن لي نديدويزي بان راه بجوجهم كيعطيوني كيوبيك سونطري، كيوبيك سامبل. يعني انطلاقا واخا نخدم بهذا البلان ولا بهذا البلان، فاش غادي ندير ديفراكسيون اكس، يعني واخا ما عارفش ان بلان خدام فيه، فاش ندير الكونستركسيون ديال هذاك الريزو كما قلت لكم الفيغور ديفراكسيون او الريزو ريسيبروك، فاش نرجع للريزو ديالك تلقى بجوجهم يعطيوني سامبل كيوبيك سامبل. دونك هذه هي اللي هضرنا عليها، la même portion de réseau de Bravais sur les deux figures avec une décomposition différente de plans. Donc هنا عندي في هذا البلان هذا وهنا في هذا البلان هذا. Le rayon incident est le même, mais la direction des rayons diffractés sont différents. Des réflexions sont possibles en général, quelle que soit la manière de décomposer le réseau en plans. Donc نخليو هاد لا فورمولاسيون ديال لا ويل الفيديو الجاي. دونك تشاو تشاو.